السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا في صحه جيده وتكون قلوبكم دائما صافيه ونقيه بحال هذه اللوحه الرائعه اللي كتشوفوها. جو رائع، يوم رائع اليوم البنات والاخوان والاخوات. اليوم غادي نوريكم اجمل لوحه في شاطئ مولاي بوسلام اللي هي المرجة الزرقاء، وغادي نشوفوها وغادي نكتشفوها من فندق لو لاغون اللي بزاف الناس اللي كيسولوني على الاوتيلات اللي في مولاي بوسلام، في شاطئ مولاي بوسلام. وكان هذا من بين الاوتيلات اللي كنفضلهم على قلبي وعندي فيهم ذكريات كبيره بزاف، وفيهم هذه الاطلاله هذه الجميله، هذه الاطلاله اللي كتحمقها البنات والاخوه والاخوات، اللي كطلع على المرجة الزرقاء وكطلع على جبل هاواي. كما كتشوفوا المرجة الزرقاء البدايه ديالها هي هذه، كما كتشوفوها في واحد الحله جميله جدا، وكتكون فيها واحد الجو رائع والاصوات ديال الطيور اللي غادي نقول لكم. نتمنى تجيو وتكتشفوا هاد البليصه هذه ديال المرجة الزرقاء وديروا فيها دويره. هاد المرجة الزرقاء البحيره العالميه اللي مصادق عليها الدول الاوروبيه، من اكبر البحيرات ومن اكبر هذا اللي كيستقطبوا فيهم الطيور المهاجره. وبالنسبه للو لاغون هو هذا الاوتيل، هذه الدخله ديالو من الجهه ديال دخله المدينه، وهو جا في الاول ديال البدايه ديال المدينه كما كتشوفوا. هو هذا لو لاغون كما كتشوفوا، هذه البانو ديالو بالنسبه للاوتيل او الفندق. وهذا هو الفندق ديال لو لاغون اللي بزاف الناس اللي غادي يتفكروا فيه ايامهم وذكرياتهم، ومن اقدم الاوتيلات اللي كانت في مولاي بوسلام. وحبيت نشاركوا معكم وتشوفوا بالنسبه للناس اللي كيفضلوا يكريو في الاوتيل وما تيبغيوش يكريو في الدويرات او في الديور اللي في مولاي بوسلام او في الضيافه. هذا الاوتيل اللي حبيت نشاركوا معكم وتشوفوه من داخل، وتشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير، والاطلاله ديالو هي اللي وريتها لكم وغنوريها لكم لتحت باش تشوفوا الشكل ديالو. دخلوا معايا لهذا الاوتيل هذا او هذا الفندق هذا وتشوفوا شكله كيفاش داير من داخل، وعنده المطعم وفيه البلاصه ديال الماكله وديال المشروبات وبزاف ديال الحاجات اللي فيه بزاف ديال المرافق بالنسبه للناس اللي كيجيو يدوزوا فيه وقيت او يباتوا فيه. هذه البلاصه ديال الاستقبال ديال الفندق، وهذا المخرج اللي كيهبط الفندق، البلايص ديال لي شومبر كما كتشوفوا. هادو لي شومبر كاملين حتى لتحت هابطين حتى البحيره، حتى المرجة الزرقاء. وفيها فيها اطلاله اللي كتشوف عند المرجة الزرقاء، اطلاله رائعه البنات او الاخوه الاخوات. وكما كتشوفوا هذه البلاصه ديال الريستورا، اتجاه الريستورا، وكاينه برا. غادي نوريكم شويه لحقاش المقهى فيه الناس وما يمكن ليش نصور البلايص اللي عامرين. انا كنشد غير البلايصات اللي خاويين اللي ما فيهمش الناس جالسين. وكاينه هذا الاتجاه هذا اللي اتجاه ديال المطعم، فيه المطعم، فيه البلاصه اللي جهه البحر حتى لتحت، حتى للجهه ديال المرجة، هابطه بالكراسه وبالباراسولات بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوها. والمرجة راها قبالتك كطل رائعه، جو رائع البنات. نتمنى الاخوه والاخوات اللي ما عمرهم زاروا مولاي بوسلام وما شافوش هذا الاتجاه ديال المرجة الزرقاء والاطلاله ديالها من الجهه ديال الاوتيل. وكاينه حتى المقاهي اللي كطل على هذا الشيء، هذه راهم في الدخله. الا بقى لي شي وقيت راني نصور لكم بعض المقاهي اللي حتى هما راقيين وفيهم مستوى عالي من ناحيه ديال الماكله ولا من ناحيه ديال النظافه ولا من كل شيء. وهذا الاوتيل وهذه هي الاطلاله ديالو اللي كتطل على المرجة الزرقاء. غادي نخليكم تكملوا لا فيديو وتشوفوا هاد البليصه هذه اللي فيها ذكريات كبيره بزاف من دوزت فيها وقيت رائع. هذا الاوتيل هذا مع الزوج ديالي اللي نوجه ليه التحيه كبيره. وهادو الشمبرات اللي الفوق اللي قرابين، اما اللي لتحت كلهم عامرين. هادو اللي قرابين شويه للدخله هما اللي جبرت اللي خاويين، اللي غادي نوريكم الشكل ديالهم من داخل. واللي لتحت اللي منهم المرجة الزرقاء راهم كلهم عامرين للاسف. كنت بغيت نصور لكم منهم، ولكن كلهم عامرين. هادو اللي الصف الفوقاني اللي خاويين، شي جوج ما ثلاثه ديال الشمبرات اللي جبرتهم خاويين.
يلا نخليكم مع هاد التتمه ديال هاد لا فيديو هذا. نتمنى نكون قدمت لكم شي حاجه تستافدوا منها في هاد الوقيته هذه، والناس اللي كيسولوا على الشومبرات اللي في الاوتيلات او الاوتيلات. هذا هو الاوتيل لو لاغو. غادي نخلي لكم الرقم ديال الاستقبال اللي بغى يحجز او لا يحجز فيه. الرقم ديال التليفون ديالهم غادي نخليه لكم في اول تعليق وفي صندوق الوصف. ومرحبا بالجميع، والى اللقاء الى فرصه قادمه ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.